من الدهر جالش الولد ما قال الله يخلي والده وحده. والله حقها بلا فكر تحكي ام الولد مذهوله، وكل ساعة تنشد النسوان هذا ابني علي لولا. وين اهل الرحم تنده بقطرة ما يجيبوله، وين اهل الرحم وينه بقطرة ماي يلفينا. ولادي غربت عينه انا امه وصد له عفي ام الولد جلده. اجت زينب تقلها يا ام علي بسك اصواب ابن اخويا شديد ومسني مثل ما مسك. خل نجري الدمع سكته هذا يا ام علي رده بس ما ينسمع حتى. واخويا حسين ما يقبل عدوه يشتفي ضده. تقلها شلون اتجلد يا بنت المرتضى من قال زين وبعد بي اروح واشوف ابن على هذا الحال. شقول الغير هالواحد عندي ويا الزلم رجال كفا يلتلو مني ما الدهر محني ويا الولد خلني او الولطم على ولادي وحط خدي على خده. الهي وسيدي ومولاي بجاه الحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه اقض حوائجنا يا الله، شافي مرضانا يا الله، خصوصا من قلدنا الدعاء، وارحم موتانا يا الله، وعجل لوليك الفرج والنصر والعافية يا رب العالمين. بجاه المحترمة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد.